كبيده ديالي، بغيتي كسيوه اختي بحال هذه؟ اجي نقول لك. لا اختي، ماشي 4000 ريال، غتعطيني 200 درهم غنرد لك اختي 20 درهم. والله ارى بالصحة والراحه. بلاتي البنات، باقي ما ساليناش. غتعاود تعطيني 200 درهم، غنعاود نعطيك 20 درهم وغنعطيك هذا le modèle هذا. شوفوا لي العيون. هكا السي هشام، الله تاخذ 20 درهم، عطي المدام، عطي اختي السيد، عطيها. هذا يا لاله، هذا البنات كاين اللي فيه le col وكاين اللي كيجي غير col V. هكا شي حاجة راقيه، الخيال العلمي. وك وك يا عباد الله، وك وك يا عباد الله. شوفوا لي الاناقة والشياكه، غير 180 درهم. انا يا اختي standard، كلشي يلبسها، كلشي تبطبطي كما تشاء. لا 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 لا، هادشي بزاف. هذا اخر ما غنات كلتهم في الكساويه البنات، موديل 2023، كلها مفتوحه، لبستها 3 X large، تبطبطي كما تشائين. اقسم بالله يا البنات راقية جدا. غتعطيني 200 درهم، انا نعطيك 50 درهم. هذا الموديل اللي داير tendance ومازال ما كاينش البنات، غادي يبقى غير 150 درهم. الثمن ديالها شحال؟ ما كايناش 220، ما كايناش 250، 100 درهم البنات، غير ب 100، لا، 80 درهم يا البنات. الموديل اللي كان داير 200 درهم غادي يبقى ب 1600 درهم. دابا البنات مع الجلابه ديال 180 درهم غادي تبقى غير ب 100 درهم البنات. جليل كلهم غيبقاو غير ب 100 درهم البنات. يلا سكريني ولا رحيل على قناة جميلة اونلاين. غادي تبقى غير ب 200 درهم، ولكن عندي فيها جوج بياسات يا البنات، بقاو فيها deux pièces في la même couleur à ne pas rater. يلا بالي قبل ما يسالي. غادي نبداو التشويق الطرقي ديالنا من مدينة الدار البيضاء الكبرى على شارع عبد المؤمن. donc حنا البوتيك الجديد اللي صورنا فيه اليوم ولا اللي تحولت ليه هاد المره، كاين في قصاريه درب غلف. هي هذه هي البنات، كاينه حدا قصاريه الزموري. donc الباب ديالها اولا المدخل ديالها كاين على شارع عبد المؤمن، وهي كتواجد بقرب قصاريه اولا صيدلية عبد المؤمن، راها ساده. المهم غتلقاوها حدا هاد التسهيلات. فكما كتشوفوا غنحاول نوريكم، هنا كيدوز ترامواي البنات. هذه الهبطه ديال المدينه، يعني اللي غادي للمدينة الميريزكو et tout. الله يحفظكم ويحفظنا ويحفظ جميع المسلمين. هنا المحطة ديال الترامواي هي محطة كليه طب الاسنان اللي كتواجد هنا، يعني كتحطك الترام هنايا اللي طالع من محمد الخامس وكتقطع chantier باش كتدخلي للقصريه درب غلف او القصريه الزموري. مرحبا بكم. ف كما وريتكم غادي ندخلوا على بركة الله. مرحبا بكم ومليون الف مرحبا. وهذا هو المحل ديالي. donc البنات مرحبا بكم، تواصلوا معنا دائما، البيع بالجملة والتقسيط، ومرحبا بكم في حلقة اليوم. السلام عليكم حبوباتي الغاليات، مشتركات وكذلك مشتركي قناة الجميلة اونلاين. هنا عاوتاني يا البنات، هنا على الزاز، هنا على la tendance. اليوم ان شاء الله عندنا واحد la vidéo spéciale. اليوم عندنا liquidation كما شفتوا في اول حلقه، وعندنا كذلك هاد الكسيوات المبردين الغزالين، الكسيوات البنات اللي دايرين tendance وتحت طلب بزاف البنات اللي قالوا لي جميله، واش هاد العام ما غديري لنا والو ديال الصيف؟ donc هانا يا البنات جلبات ان شاء الله مازال جايين، ولكن قلت والله تندير لكم جلبات تحت طلبكم. تحية لكاع الناس الغاليين على قلب جميلة الله، الناس ديال طنجه، الناس ديال الشاون المزيونين، والناس كذلك ديال جديدة والفقيه بن صالح، المهم بزاف الجالية المغربية، فرنسا، بلجيكا، الطاليان، الناس كاملين من طنجه القويره، وكنموت كنموت كنموت على الجالية المغربية. donc اليكم يا البنات l'africaine باحلى واجمل وارقى les couleurs اللي كاينين اليوم، يعني البنات tendance. شنو نقول لكم، قادرة تلبسيها في الدار، في الزنقه، في الزنقة كتحمق كتهبل. bien sûr البنات c'est à vous de choisir، تلبسيها هكا مع des baskets في des couleurs، في كاع الالوان. الجميل فيها انها كتمشي مع كاع اللوينات، surtout يا خيتي ويا خيتي تهزي معايا اختي شي صويك هكا صبا تجي تتحمق وتتهبل. هنايا البنات واو واو واو. donc لا غلا على مسكين، الصويكه ديال 80 درهم من عند خليل الهوته يا الكبيدات ديالي. donc نعاودو نرجعو للقنيضرات اولا الكسيوات، je dirais الكسيوات، كسيوات اخيتي، كسيوات البنات. les manches كيجيو هكا 3 كا، شوفوا la bande كيفاش كتجي هكا مخبوطه وفيهم لوينات. يا سلام يا سلام يا الله. alors نخليو الصويك ديالنا هنايا، خليك اخويا، ونرجعوا لهذا le col ديالها اللي كيجي هكا col V وعريضه عريضه. عرفتي la femme enceinte قسما بالله تلبسوها هذه فرفاره. هذه الثمن ديالها اليوم البنات غادي تبقى غير 180 درهم يا البنات، normalement 200 درهم، ولكن حبوبه جميلة اونلاين غادي تبقى غير ب 180 درهم. يلا البنات، الناس اللي كيطلبوني لا الكسيوات، والله العظيم راه واخا انا ما كنبغيش ندير الرومي، ما كنبغيش نخلط، ولكن بصراحة هادو جاوني بحال السي هشام اللي كنا. تحية سي هشام، نسيتك اخويا، انا راه كنشوف شي حاجة زوينة كنسى العالم. تحية سي هشام دائما معايا. الرجل الحديدي. Donc البنات، سي هشام، عقلتي دوك اللي درنا ديال col officier؟ كيجوني بحال هكا، يعني كتلبسيها وحتى ديال الخلاله كتجي كتلبسي وكتخرجي، زعما vraiment شي حاجة واعره. راه كيجيو البنات من الظهر ديالهم كيجيو unis. وشوفوا لي العرض، شوفوا لي العرض، زوموا لي على العرض البنات، يعني شي حاجة فنه. عندي لكم ثلاثة الموديلات اليوم ديال الكسيوات، ثلاثة الموديلات، موديلين في موديل، وكل وحده الثمن ديالها عندنا 150 وعندنا 180. Donc بدينا لكم ب 180 درهم. شوفوا لي غير الطبعه، غير الطبعة يا البنات، صبني وردية، صبنيها ورديها. انا لا لا l'africaine يا البنات، ومازال ان شاء الله جايين فيها زويبقات غزالين وغيكونوا ان شاء الله ملي غتجيو عاوتاني غادي يكونوا. Donc غادي ندوز لكم الوينات هكا خفا زربا ونعاود نرجع معكم. نعاود ناكد البنات، 180 درهم. اتفرفشي يا اختي زي ما تحبي يا بنات، يعني هذه غتلبسيها وانتي cool. غادي ندير لكم، ما عندناش غير هذا الثوب هكا، هذا البنات روزه، توب روزه، ولكن عندنا فيه واحد الثوب اخر ديال الخيط، واحد الخيط غزال. المهم انا غادي نلبسو ونعاود نرجع معكم. موديلات مختلفة ومتنوعة واللي دابا دايرة tendance. ما تنساوش دائما تابوناو معنا البنات في la chaîne ديالنا اولا la page ديالنا في تيك توك جميلة اونلاين، وكذلك حتى في الانستغرام. يلا ندوزو ونرجع معكم. تحية لكاع البنات الغاليين يا اختي على l'africaine، ديما sport. هادو هما الكسيوات sport يا البنات. يلا. Alors الكبيده ديال جميلة اونلاين، شفتوا لي les couleurs؟ قسما بالله ملي بدات وانا تنقول لي هشام هادي غناخذها، هادي غناخذها، ما عرفتش، حرت لون ما شاء الله ينسي في لون، les couleurs ديالهم standard كما قلنا، شي حاجة الخيال العلمي، تلبسها la femme enceinte، تلبسها المراة اللي بعقلها، المراة اللي jeune، البنيتات، البنات تبارك الله من 14 عام ومن ال X small. انتم راه فاطمة زهره مساتها تتهبل وتتسطي. Donc هذا ال style الاول ديال l'africaine. غادي ندوزو دابا tout de suite ونعاود نقول لكم تعطيني 200 درهم نعطيك 20 درهم في البلا. الناس ديال الجملة مرحبا والف مليون مرحبا. Donc دائما الجملة بالتقسيط، تواصلوا معايا الناس الجملة ال détail التقسيط، تواصلوا مع هشام ولا شيماء ولا المهم واحد الدراري. Donc غادي ندوزو دابا مع الموديل الثاني، خليكم معايا ولا الكبيدات ديالي. هذا الموديل الثاني الحبوبات، شوفوا الموديل ديال وين، يا سلام يا سلام، عرفتي لون ينسي في لون ما شاء الله، موديل ينسي في موديل. هذا حتى هو col V، دائما les manches كتجي فيهم القبيطه هكذا. شوفوا ليا نتا كيجي لون واحد والقدام تتجي كلها imprimé. طبعا البنات اللي ما كتمشي لا بما لا بوالو لا بوالو pardon، وكيجيو كاملين قصيصرين شوية من القدام، اللي هما راه طوال من القدام، ولكن من الظهر تتكون فيهم واحد une petite traîne، d'accord. الثمن ديالهم حتى هي غادي تبقى غير 180، يعني تعطيني 200 درهم نعطيك اختي 20 درهم، وحنا لابسين sport يا لاله. Donc modèle البنات اللي غادي يلبسوه البنات كاملين، العيالات كاملين، الثمن ديالو غادي يبقى غير 180 درهم. شوفوا لي العوينه، الله ينجيكم ويحفظكم ديما العوينات. شوفوا لي les beaux yeux، regardez-moi هاد l'œil شحال فنه، ونزيدكم l'œil الثانية ها هي يا لاله. Donc عوينات كتجي فيهم هاد la petite هاد ال flamme هكايا و des couleurs الهبال، la petite bouche هكا في الجنب. المهم كيجي راس المراة كامل، واللي ما بغاش كما قلت لكم بالنسبة للعيالات كاينه. انا لبس، ما كذبش عليكم، انا suis femme تبارك الله راه ما شاء الله وليداتي كبارين، mais نلبس هاد le style pratique، صويك des baskets ولا sandales ديال الصيف، ديتا تحمق كاع les couleurs فيها، ضربي معاها l'orange، ضربي معاها الخضيره. شوفوا le vert داخل هاد في داك le centre ديال. المهم نعاود ناكد les tailles دائما standard، باقيين دائما في le même prix. باش ندوزو للموديل الثالث، ولكن قبل غادي نوريكم les couleurs ديالها البنات. Donc نعاود ناكد لكم 200 درهم نعطيك 20 درهم. مرحبا يا الكبيده ديالك. لا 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 لا، هادشي بزاف. هذا اخر ما غنات كلتهم في الكساويه البنات، موديل 2023، شحال يوم في الشهر. المهم هذا موديل يلاه تخدمات بنت واحد الخدمة رواقيه غزاله. انا دائما تنفكر في الصغير وفي الكبير. انا قلت لكم الاولى flashy دوك الرسومات وهذا تقدر شي مرة تقول لك هذا هاك اختي، ها هي la simplicité، rien que des couleurs مزيونين هادئين، كلهم تقريبا هما موديل واحد كيجي هكا كامل imprimé. ولكن البنات. Les couleurs هادين وما فيهاش شي رسم ديال مرا ولا كذا ولا كذا. راكم عارفين انا حيت عارفه المعيار اش تيبغيو. Donc جبت لكم الكبيدات ديالي، هذا نفس الموديل دائما. Les manches كيجيو هكا مقبوطين 3 quarts وال col كيجي V. هذه ما فيهاش le col ديال شوميز وكتجي كلها مفتوحه، تلبسها 3 X large. تبطبطي كما تشائين، اقسم بالله يا البنات. هذا يا اختي واو واو واو، ما يمكن. انا نعاود نقول لكم، الثوب الخيط جاي الشكل ديالو بحال le lin، يعني الثوب اللي ما يخفز ما يشرب. هذا ثوب على ضمان جميلة اونلاين، يعني شي حاجة garantie 100%. دائما تنعاود ناكد عليكم، على القدام تتجي شوية واللور تجي شوية طويله، d'accord؟ القدام تتجي بحال الشكل ديال بحال ovale من اللور، une petite traîne اللور، ولكن راقية جدا. غتعطيني 200 درهم، انا نعطيك 50 درهم. هاد الموديل اللي داير tendance ومازال ما كاينش البنات، يعني انا présentيتو je pense la première، غادي يبقى غير 150 درهم. يلا كبيدات ديالي، يلا الو، فينكم؟ بانوا يا الكبيدات، بانوا. تعاليق مفتوحة لكم. الناس اللي كيتقداو من عندنا من الجملة والتقسيط تنقول لهم مرحبا بكم، وغادي نمشيو مع les couleurs. اليوم لون collection غزاله، هذه راه اخر ما كاين وداخلين فيها مازال لوينات. انا جبت لكم غير جوج لوينات وريتهم لكم، الاخرين ان شاء الله غدا غادي تلقاوهم في la boutique. بالنسبة للثمن كنعاود ناكد، فيهم ثلاثة الوان فقط. كاينه هاد la couleur وهاد la couleur، واحد la couleur اخرى داخل فيها je pense باقي شي فيشيا ولا مع l'orange بزاف. المهم هاد البنات اللي كاينين، هانتوما ركزوا معايا وشوفوا ليا les couleurs، screenي وانا مزوقه البنات، ما تقولوش هي اللي فيها كذا. المهم ديال 150 ودرنا لكم ديال 180، 150 درهم و 180 درهم. انا مزوقه يا البنات، ما تزقلوش حلقة اليوم لان فيها ميزات زوينين. شوفي دخلنا لك بوجه الله، انت اختي وانت جالسه، عرفتي sport راه مفرفشه، قسما بالله. هانتوما كانك ما لابسه حتى حاجه، سبرديله تلبسي معها سبرديله، صنيدله تاخدي معها sac في n'importe quelle couleur فيها. وهذه جميلة اونلاين. توحشتوا liquidation، انا كنموت على الهوته وعلى liquidation. غادي نبداو لكم بال liquidation اللي كاينه في المحل ديال اليوم. Alors هنا البنات غادي نمشيو للكنيدرات لان دابا كاين الصيف، ندير لكم حويجات غزالين في liquidation تقدر توصل حتى ل 100 درهم البنات. Alors شوفوا لي هاد القندوره اللي كيجي لتحت ديالها هكا imprimé كامله، من التحت الحمامة ومن الفوق كذلك، والوسط كيجي بيج، يعني الارضية بيج. غزاله la mousseline من الفوق والتحت قنيدره doublure، دائما قنيدره sans manches. يا الله شحال غزاله يا البنات. شوفوا راه كتجي كيما الظهر ديالنا كيما القدام. الثمن ديالهم كان 250 درهم ب deux pièces البنات. قندوره واعرة يا البنات، معنا ب 5000 ريال. اليوم عند السي هشام غادي تبقى غير ب 180 درهم، 180 درهم. يلاه البنات، ما خلينا لكم ما تقولوا، بغينا كلشي يلبس ولكن pièce pièce. عندنا هاد la couleur هذه اللي هي كتحمق، وعندنا كذلك فيلدرا. خرجي لي السبوعه والنموره يا لاله. انا يا اختي، انا يا البنات 180 درهم. سارع pièce pièce. هذه عندها غير pièce تحتاني، doublure ديالها في bleu marine. عندنا واحد الموف، شوفوا الموف، هذه 3 pièces. نزيدكم البنات، هي غتبقى غير 180 درهم، 3600 ريال. يلا انتظرونا كل اسبوع ان شاء الله تكون liquidation. شوفي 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 هي العرض، ولكن التحتانيه ما كتكونش عارضه بزاف. لاحظوا معايا هذا موديل وهذا موديل لان دايز فيه. شوفوا البنات، هانتوما حتى ال double X large كلشي يلبس. انا يا البطيبيطه تبطبطي كما تشائين، كلك imprimé، كلك ورد، كلك زويوقات. زيدنا سي هشام، باقي عندي غير deux pièces البنات، بقات هذه. شوف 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 شوفي لي الاناقة والشياكه يا اختي، شوفي الوريضات يا اختي يا اختي يا اختي. 180 درهم يا البنات. هنا وبقات لينا la soie، la soie غير pièce وحده ما كتبينش لان ماشي موسلين. شوفوا تتسطي، هذه كانوا عندي فيها البنات ما بقاوش، 180 درهم ومع هذا الشال ديالها. يا الله ديال جميلة اونلاين، عقلتوا على هذا الموديل؟ هذه البنات قندوره غزاله انيقه، كيجي فيها الصب من هنا من القدام تتحمق. هذه standard تتلبسها حتى 3 X large، 4 X، المهم بلا بدون حدود، وتقدر تلبسها البنات من ال X small، تتجي خطيره. وعندها الحزام ديالها اللي تيجيو بالشوشات. Alors vous avez le choix البنات، يا اما تحزميها ويا اما تخليها هكذا. شوفي شوفيني يا البنات لابساها. شوفوا هذه كانت 250 درهم، حتى هي اليوم حصريا على قناة جميلة اونلاين غادي تبقى غير 200 درهم، ولكن عندي فيها جوج pièceات يا البنات، بقاو فيها deux pièces في la même couleur. غادي ندوز معاها automatiquement واحد القندورات حتى هما كانوا 250 درهم، ولكن اليوم غادي يبقاو حتى هما غير ب 4000 ريال، يعني ناقصه 50 درهم في la pièce يا البنات. لون واحد، pièce وحده، ها هي البنات وحده اللي بقات. هادو راه مشاو تبارك الله كاملين، غير دابا جبنا واحد le stock وقلت ليه والله تنديروا liquidation. غادي نبقاو دائما في liquidation. فيليندرا، خرجي لي النموره والسبوعه مرة ثانيه. فيليندرا تعود بقوه، ولكن هاد المرة قنيدره قصيصره. هادو راه كيوصل البنات الثمن ديالهم في اللي كيكونوا عندهم les manches ديال جوهره حتى ل 500 600 درهم. اليوم عند جميلة اونلاين موديل اخر تقريبا بحالو، حتى هو كيجي هكا بالخراط، ولكن بقات فيه غير pièce وحده. la taille ديالها X large، كتلبس ال X large و double X large. 200 درهم، 4000 ريال البنات، لون واحد و pièce وحده. غادي نمشيو محبوبه الجماهير، عندنا فيها الخلاله وكان فيها هذا الموديل هذا. اللي كتجي تتحمق. هادو كيجيو قصيصرين، ماشي بحال اللي لابسه انا طويله، هادو كيجيو غير قصار البنات، تتلبس غزاله في الدار، تيخرجوا بها حتى البنيتات. فيها deux couleurs، من 250 درهم ل 200 درهم و 4000 ريال. و les tailles البنات standard تقريبا، تتلبس large، X large، المهم من سمول حتى ال X large. نشوف السي هشام، حتى ال X large. هذه راه تلبسها حتى ال double X large. يلا بصحتكم البنات، liquidation à ne pas rater، بالي قبل ما يسالي. alors الكبيدات ديالي، عقلتوا على هذا الموديل؟ حتى هو عندي اللي فيه، عندي ليكم فيه liquidation. oh là là، هادي بدات تلبسيها في الدار هكا sans manches، شفتوا؟ تجي غزاله مبيضه. تلبسي، غتشري عندنا pièce وحده فيها double pièce، ولكن انت غتخدمي على جوج مرات. يعني هذه الخريج لبرا، هانتوما البنات بالسيورات ديالها، ها هي بالشويشه، راكم عقلتوا عليها، كنت لابساها. شوفوا البنات، وتقدري تخدميها رومي. رومي كتجيب genre كيمونو هكا بلا دونتيل، اللي غتشري ب 200 درهم، كانوا هما 250 درهم، اليوم غادي يبقاو ب 150 درهم. ياك السي هشام؟ قال لي 180، 150 درهم البنات. بحال شريتي قندوره و le haut ديالها، وكما قلت تخدمي لها جوج، فيهم حتى هما الوينات و les tailles standard البنات، كيلبسوا les tailles صغار تقريبا حتى ال X large. ها نتوما شوفوا لي ال rose ديالها تتحمق، ال rose كي bouge. هانا يا اختي شوفوا، راه طويله، وكما قلت كيجيو طويولين، تربحي جوج في واحد. ها انت الحمامر ديالها، هادشي اللي كاين، pièce pièce، liquidation. وكاين هاد الكاشيري، غير باش نوريو سي هشام، هذا ال rose وهذا الكاشيري، d'accord؟ هذا ال rose غادي شوية لل saumon، وهذا الكاشيري، bien sûr l'orange، ال rouge. يعني خمسة البياسات هما اللي كاينين، انا شفتهم كاملين. الثمن غير 150 درهم la pièce. اللي بغات تاخذهم ترزق فيهم الله، مرحبا. كاينين خمسه، اربعة البياسات، جوج، ثلاثه، اربعه، والثمن 150 درهم يا البنات. يلا الكبيدات ديالي، غادي نمشيو دابا للجليبه صغيرة نديرو فيها واحد liquidation ونرجعو. راه هي السيشه بالجلابه. donc غادي نمشيو دابا البنات مع الجلابه ديال 180 درهم، غادي تبقى غير ب 100 درهم البنات. جليبه صغيرة فيها من 4 سنين حتى تقريبا 10 سنين. هنا كيجي كله pailleté. شفتوا واحد la bande اللي كتجي بحال الشكل ديال المرمى، ديك الرنده المرمى هي كتجي كلها pailleté. donc فيها هاد la couleur هادي الكاشير 4 سنين، فيها الموف حتى هي 4 سنين، فيها ال rouge je pense 10 سنين، 9 سنين البنات في هذا ال style هذا. هادو كلهم غيبقاو غير ب 100 درهم البنات. يلا سكريني والله يرحم الوالدين. ها هي 100 درهم، هذه هي 4 سنين، هاد l'orange 10 سنين. ها هي عرفتي تيجيو فنيونين cute محدقه. voilà، كاينه هادي اللي بطريزه حتى هي بالراندا وال perlage 100 درهم، وكاينه هاد الخضيضره مطروزه ديال الوريدات حتى هي 100 درهم، وكاينه الكبيبره هذه خليتها مردوزه مع حاجة اخرى. المهم هادو البنات كلهم غيبقاو غير ب 100 درهم la pièce عوض 100. انا الكبيدات غادي ندوزو دابا مع الكنيضرات، حتى هما فيهم liquidation غزاله. لاحظوا معايا هاد الكنادر اللي كيجيو فيهم ثلاثة ديال الوريدات لتحت هنايا. ها انت يا اختي، حتى في الجلايل كتجي فيهم وريده في الكميم هنا وهنا، وكيجيو فيهم ثلاثة ديال الوريدات. سي هشام، هذوك الثمن ديالهم كان هو 4000 ريال، 200 درهم يا البنات، ولكن اليوم واخا مبره، راها ما سخوناش البنات، مبره د la soie غزاله، ماشي مبره مرايه، مبره فنه يا البنات، مبره زوينه، ماشي ديك la soie اللي على بالكم. المهم la soie ديال الدراويش يا البنات، باش نكونوا واضحين. وديما تنقول لكم جيو قلبي الثوب، وداك الشيء تنقول في الفيديوهات هو اللي كاين، لان بعض المرات، هذه فقط للتذكير، تيدخلوا شي ناس الله يهديهم تيبقاو يكتبوا des commentaires والناس كتيق. البنات، الناس اللي معنا ça fait longtemps، اكثر من 5 سنين هذه، راه تيعرفوا جميلة اونلاين، تيعرفوا المحل والمصداقيه ديال جميلة اونلاين في اي حاجه، سواء في المحل ديالي ولا عند المحلات ديالي. البنات مرحبا بكم، اي حاجة كتخصكم ها حنا كاينين. الرقم ديالي دائما كنحطو لكم هنا، سواء الناس اللي بغات الجملة او اللي عندها اي مشكل تواصل معايا. راه الحمد لله تنحلوا كلشي في 5 ديال الدقائق. كاين مشكل ديال la livraison، راه ما كتكونش منا البنات، راه كتكون عند الناس كاملين، ماشي غير انا ولا la boutique ديال جميله، راه على الناس كاملين، غير باش نكونوا واضحين. donc نعاودوا نرجعوا يا البنات، الناس اللي غنبقى نحط لكم هذه المرة درتوها لي في راسي، غنبقى نحط لكم دائما السلعة اللي كتخرج والناس اللي كيشكروا السلعه، باش تعرفوا بان راه كاين الشكاره كثار من الناس اللي كيعاتبوا. فهذوك الله يهديهم والله الله يسهل على كل واحد. راكم عارفين، قال لك المغاربة تنقولوا خوك في الحرفة عدوك، انا تنقول خوك في الحرفة اكثر من خوك، يعني هو اللي كيعرف شنو بيك وهذا. فالله يهدي ما خلق. donc الله يسهل على كاع الناس. نرجعوا للموديلات. donc هادو سي هشام كانوا ب 200 درهم، اليوم البنات غادي يبقاو غير ب 100، لا، 80 درهم يا البنات. الموديل اللي كان داير 200 درهم غادي يبقى ب 1600 ريال. يلا البنات، في هذا اللون، les tailles standard حتى هي كتلبس تقريبا، كتلبس من ال médium حتى ال X large. donc الزريره كنعاود نوريكم الزواقه، ها هي. كاين كذلك البنات، خليني ندير، كاين عندي ال bordeaux، c'est un vrai bordeaux، ومازال كاين زرق اخر، وكاين واحد الموديل اخر البنات في شكل اخر، حتى هو غيبقى في ال liquidation اليوم غير 1600 ريال. هانا هانا يا من قال انا، هانا يا اختي، هذا حتى هو. يا كان اللي بغات شي cadeau زوين لماماها، والله الناس اللي بناهم ب 200 درهم، كانوا غاليين، ولكن دابا جبنا stock كما قلت لكم. غير 1600 ريال. ها اللون الثاني يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. اللي ما بغاتش هاد البنات راه كيتحيدوا وتبقى غير هكايا مخدومه. ودائما تنهضر لكم على المبره الزوينة البنات. شوفوا راه كتيري مبره غزاله، كتبان لكم كيفاش فيها واحد la brillance فنه، وفيها ال mauve، ال moutarde، وكاين ال bleu jean. Voilà، هادشي اللي كاين، وبياسه بياسه بياسه معايا. هاد الجلابه اللي كتشوفوا الثمن ديالها شحال؟ ما كايناش 220، ما كايناش 250، 100 درهم البنات، بياسه وحده. هنا هادشي اللي غنوريكم دابا غير بياسه بياسه بياسه. يلا الكبيده ديالي، جلابه غزاله هكا، هادي راه كبيرة عليا، راه كتلبس large X large. المهم كاين هادي 100 درهم، 2000 ريال جلابه، اقسم بالله البنات. وكاينه اختها ها هي، ولكن هذه توبها رطيب عاوتاني، ها هي حتى هي غير 100 درهم الكبيدات. حتى هي كتلبس ال X large، هذه تلبس هي ال X large. كاينه هاد la pièce، هادو liquidation، حتى هي بياسه، هذه راه كتلبس double X large. شوفوا ليا بياسه وحده البنات غير تحدد وغادي تطلع هكا كتحمق. هادو كلهم مجبولين من الميكات، هانتوما باقيين جداد، ما كاينش مستعملة الحال. اختي اللي عندها المهم تبغى تهلا فيها في هذا الصيف هذا وبغاتها تبرد، غير 100 درهم البنات. ها هي جلابه هذه كتلبس هي standard، هانتوما فتها 28 في الربح. هانتي اختي 100 درهم، هادو راه تباعوا ب 250 درهم. وكاين واحد القميص فنيون تيحمق، حتى هو غيبقى غير ب 100 درهم. هانا اللي بغات قميص في هذا الصيف، les manches trois quarts وتيجي standard، حتى هو تيلبس ال S M L فقط. ها هو جوهره يا البنات، جوهره جوهره ديال العاني، ماشي ديك جوهره ديال بصح ديال 600 درهم. المهم الثوب سميتو جوهره، ولكن هو جوهره deuxième choix ماشي premier choix. غادي ندوزو لهذا، حتى هو غادي يبقى غير 100 درهم الكبيدات. هانا يا اختي 100 درهم، ها هي، اعتبريها قندوره، اعتبريها بيجامه كما قلت لك. هذا حتى هي تقدر تاخذ شي وحده تلبسو غير في الدار. واش اليوم غنتهلا فيكم البنات. الجلابه اللي كانت كدير 250 درهم اليوم 180 درهم. الخبر فراسكم الكبيدات ديالي، بغينا كلشي يتبرع معنا. هنا يا البنات، هنا يا اختي، ها باش ما تقولوش هي سخونة اليوم، راه الا لبستي غير سميطات دغيا كتحسي بالصهد، يعني كلشي سخون، الله يرحمنا وصافي. Donc جبنا لكم باش تبردوا في الكسيوات، ولكن هذا liquidation. شوفي جلابه غزاله évasée البنات، ما بقاش مازال هذا المخزاني. هادو تيجيو زويونين وطويلين مطروزه. هذه الموف مخدومة بهاد اللوينات، 180، 150، 150 درهم، 3000 ريال. كاينه هذه فيها la taille large، le rouge ديالها deux pièces، هادو liquidation. ال rouge جوج بياسات، كلهم كيلبسوا X large، double X large. عندها الموف فيها large large بحال اللي لابسه انا، جوج بياسات حتى هي. هذيك راه هي اختها هشام. ماشي عارف شنو كاين. Large large، donc نعاودو double X large جويجه و X large double هادي، وهادو large medium large. قال لي سي هشام تموتي على الهوته، اللي شديتها كنقول ليه راه غادي نجربها. كنموتي اختي على الهوته والحماق على الهوته، ونبغي نعطي البنات الهوته. ان شاء الله قرابين نديروا لهم الهوته. ايوا ديما شي الهوته. محل ديال الهوته. ان شاء الله. Donc البنات الكبيدات ديالي، هادو جليبات غزالين، حتى هما كيجيو هكا évasé. هذا راه كبير عليا، راه évasé ماشي مخزنيه. موديل راكم عرفتوه، ولكن بقاو فيه شي مخلطه، كاين بياسات. ال évasé. كاين موديلات مخلطه، لا الاكثرية وحده اللي évasée. ها هي واحد l'orange هي اختانيت، والله الا اختها جريتها. المهم كاين هاد l'orange شوية فاتح، وكاين هذا flashy. هادي ال médium هي اللي كتلبس الحقيقه، وهادي double X large، كتلبس X large double. الثمن ديالهم اليوم غادي يبقى هو 200 درهم. اما سمعتكش عمي. 200 درهم. ديال 220، 200 درهم. هاد les pièces اللي غادي نوريكم دابا كاملين 4000 ريال. يلا هادو راه البنات ماشي liquidation، ماشي زعما سميتو، غير fin stock، فهمتي؟ ما بقاوش فيهم. وديك حيدنا ديك 20 درهم، ما كاينلاش. Normalement راه 249 هاد الجلالب، حنا كنديرو 220، واليوم غير 200 درهم. بحال خديتي عندي 10 وبحال خديتي عندي 20. الله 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 الله، شو هالجمال، شو هالجمال عباد الله، 200 درهم. انا اختي جلابه هذه la taille ديالتها، انا نقول لك la taille ديالها كتلبس double X large double، بياسه وحده حتى هي. وهذه حتى هي بياسه وحده. هادو مالهم حيدي لهم التيكيته كاملين. هانتوما البنات حتى هي بياسه وحده. هذه راه مطروزه بالصم، وهذيك مطروزه باللوانات والصم. ها هي شتيها البنات، pistache تحمق، 200 درهم. هذه la taille médium، هذه محبوبه الجماهير، تتجي مطروزه البنات من القبيب ومن les manches. Moutarde، بياسه وحده اللي بقات، واعرة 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 واعره. ديالها كيفاش كتجي، المهم راكم كتعرفوها. الثمن ديالها هي كانت 220 درهم، واليوم غتبقى غير 200 درهم. و la taille الكبيدات كتلبس كما قلنا médium. ها هي شوفي انت غادا يا اختي داك الشيء. Médium. داك القبيب زاد ال M L، هادو médium large. وبقات لينا ال noir وحده، la taille ديالها شحال السي هشام؟ Médium، هذه هي كتلبس médium large. ها هي بياسه وحده. هذه البنات راه الكميمات ديالها تيتقلبوا. كاينه. هذا الموديل خطير. ها هي البنات شفتوها la taille ديالها، وفيها هانتوما اللوينات، فيها ال pistache، فيها البوردو، فيها الصم. ها هي 200 درهم. يلا الكبيدات ديالي، هكا غادي نكونوا سالينا الحلقة ديال اليوم، ياك السي هشام؟ سالينا الحلقة ديال اليوم، ان شاء الله مازال نضرب لكم مواعيد ان شاء الله اخرى مع همزات وهويتات زويونين وميزات زويونين. نخليكم على اثر اللقاء بكم ان شاء الله بساعة زوينه. مازال غادي نبقى نبقشش ونجبد لكم الهوته من الناس. شوفوا هذه حتى هي نسيناها، حتى هي غيبقى الثمن ديالها غير 200 درهم. كتلبس ال X large و double X large. هذا راه بحال l'orange اللي كنت لابسه انا، نحط عليه باش تشوفوا. ايوا ختمت لكم يا اختي الكبيدات ديالي بهذه ديال 100 درهم. شفتوها كي كتجي في اللبسه، تتجي غزاله فنه. هذه اللي قلت لكم اللي عندها شي ميمتها ولا هكا تتجي les manches trois quarts. الحاجة دائما ما كتبان حتى كتلبس. هي جلابه ديال 100 درهم البنات، واقسم بالله الا الرانده ديالها بوحدها كتسوى اكثر من 300 درهم، غير الرانده باش مختومه خلاص. عين وحاجب ديال الخياط، شي حاجة زوينة. هذه حطاتها مولاتها عند الخياط، وملي ما كيعاودوش يرجعوا ليهم اولا كتوقع شي حاجة تيبيعهم الخياط. هكا غادي نكون وصلنا لنهاية الحلقه. شكرا لكم كاملين، كنموت عليكم وكنتمنى لكم ان شاء الله دائما الصحة والسلامه. وما تنساوش دائما like و partage. الناس اللي مازال ما تابوناش تابوناو معنا. والله يا البنات الا ملي غتديو هاد الكساوي غادي تحسوا بواحد la dynamique فيك والله. ما واصلا ما كتبرزطيش. انا فاش كنبغي نخرج كتبقى حاله البلاكار وانت قابطه هاد le haut مع هاد التحتاني جين سخون هذا يا اختي، وانت غادي يا اختي وانت مغربية لبسي معايا اختي شي هذوك سميتهم برميده قصيرة ودوني ولا دوك les soutiens-gorge وانت خارجه ومبرده يا اختي، وغادي يا اختي الهواء بغيتي يدخل من هنا ومن هنا. وغير 150 درهم باش غتاخدي حاجة بواحد الثمن اللي هو غالي. دابا راكم عارفين مع الازمه، donc داكشي. وصلنا لنهاية الحلقه. شكرا لكم كاملين، كنحماق عليكم ونتمنى لكم ان شاء الله دائما الصحة والسلامة والرزق يا ربي لكم وليداتكم ولوالديكم، الله يحفظهم. ونتلاقاو ان شاء الله بصحة زوينة اكيد في فيديو جديد. وقبل الختام دائما نختم بخير الكلام اللي هو اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وما تنساوش دائما même heure même endroit عشان كنحماق عليكم. تبقاو على خير، السلام عليكم، bye bye.